وتدرون النسوان يحجون أكثر من الرياجيل، المرأة تحكي في حالة اليقظة 7000 كلمة في اليوم. إذا يوم من الأيام دخلت في بيتك وشفت مرتك ساكتة، إما لازم تاخذها المستشفى لأنها مريضة أو زعلانة من عندك، وإلا المرأة تحكي هواية. الله خالق هالشكل. المرأة تعيش حالة التواصل، قاعدة ويا صديقتها 3 ساعات، تجي للبيت تشيل التليفون، المن؟ هاي الصديقة. الآن كنت هناك 3 ساعات حكيتوا. عندهم حالة التواصل. الرياجيل ما عندهم حالة التواصل. إذا واحد اتصل بيك تسأله ها خير ليش؟ المرأة ما يحتاج ليش، ما يحتاج ليش، تريد تحكي، تريد تتكلم. خلي 2 نسوان ويا بعض، تعال بعد ساعة، كل معلومات هذه منتقلة إلى دماغ الثانية، وكل معلومات ذيك منتقلة إلى هذه، يحجون حول كل شيء. الله خالقهم هالشكل. إذا تشوف بالشارع بنات صغار، بنات مدرسة، واحدة ماسكة بيد الثانية، بس أكو أولاد يمسكون بيد بعضهم، لا. الله خالق المرأة لشيء خاص، من جملة أن تتكلم، أن تشتكي، أن تحكي. ليش تمنعها؟